واحنا كشيعة ننادي اخواننا السنة خطيه، نقول لهم عمر ابانا وعائشة امنا، ومن يسبهم عدونا وعدو الله ورسوله. اعطيني مرجع معمم فاهم دين يصعد عن منبر عمر هيك وابو بكر هيك، وهم عمر وابو بكر اشرف من عندهم. سنة 2003 لحد هذا اليوم قل لي شنو قدمته المرجعيه، وسواء كان معمم حامل تاج رسول الله على راسه من 2003 لحد هذا اليوم. قتل، نهب، سلب. انا رجل دراج من المدينه، ما اخاف بس من الله. الفتوى اللي تحكي انت بالمرجعيه، الفتوى ماكو كفايه، اقسم بالله لا السيستاني انطى فتوى ولا نطقها ولا قال هاي فتوى. الفتوى اتت بيها قاسم سليماني، واتى بها محمد رضا بن السليماني، العفو، ابن السيستاني. هدفها شنو الفتوى استاذ العزيز؟ هدفها قتل وتهجير الكفاءات والقضاء على الشاب العراقي، وما خصوصا اخواننا السنة بالغربيه، قتلهم وتهجيرهم من مناطقهم. وروح شوف خطيه صار بالغربيه، بيها الخير وبيها الشريف وبيها هم امهاتنا وابهاتنا، ها. ويبقى شعارنا واحد، العراق واحد، ويبقى شعارنا. انا كرجل شيعي ارد احكيها عامه، وصل العراق الى هذه الحالة غير احنا نتبع مرجعية لا عراق.